السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، كيف الحال؟ أتمنى تكونوا بخير. فيما يخص السلسلة اللي عطيتكم في الجروب، طلبت منكم أنكم تخدموها وديروا شي مجهود بينما نوجد لكم تصحيح. وأيضا صيفط لكم لا ديرنيير بارتي ديال الدرس اللي درنا في القسم. كما كتعرفوا فالأسبوع قبل ما نتوقف الدراسة فحنا بدينا لابارتي ديال الكهرباء ودخلنا في أول درس في هاد لابارتي سي لو كورون إلكتريك كونتيني. في هاد الدرس هذا تعرفنا على ظاهرة الكهرباء ولا التكهرب. دونك هاد لو فينومين ديليكتريزاسيون شفنا تجربة كيفاش كيوقع ظاهرة التكهرب. هو ملي كتكون مثلا كتهز واحد مسطرة من البلاستيك وكتقوم بحكها مثلا في الثوب ولا كتحكها مثلا في الشعر ولا كتحكها في اي حاجة. هاد المسطرة كتكتسب الكترونات ولا كتكتسب هادي كتكتسب الكترونات وكتولي مكهربة. ملي كتكتسب الالكترونات كنسميوها راه تكهربات. باش نعرفوا بانها اكتسبات ولا فقدات كنقربوها من مثلا اوراق صغيره جدا. هاد التجربه راه قمنا برؤيتها. كنلاحظوا بان الاوراق راه كينجذبوا لبدا المسطره، كتهزو المسطره. كيفاش تيوقع داك التجاذب؟ علاش مشاو الاوراق لجهه المسطره؟ مفهوم؟ هذا كيدل على انه المسطره اكتسبت الكترونات. مفهوم؟ من بعد شفنا عاوتاني بان الطبيعه ديال التيار الكهربائي. دونك بلا ما ندير تذكير ديال الدرس، في هاد السلسله هادي كل مره غادي كل حاجه توقفنا فيها غادي نذكر فين شفناها في الدرس. هادشي اللي كاين. اذا بالنسبه نبداو على بركه الله. بالنسبه للتمرين الاول يقول un bâton A initialement neutre est électrisé par frottement à l'aide d'un chiffon. Sa charge électrique devient QA égale 48 fois 10 à la puissance moins 18 كولوم. شو كيقول لي دابا في هاد الجمله هادي؟ كيقول لي واحد لو باطون هي واحد عصا من حديد بحال الشكل هذا. إلي إنيسيالمون نوتر. إنيسيالمون يعني في الحالة البدئية ديالها راها محايدة. اللي تنقول محايدة يعني ما فيها لا شارج بوزيتيف لا شارج نيجاتيف. داكوغ. ألوغ من بعد إليكتريزي باغ فروتمون على دان شيفون. من بعد خدينا واحد الشيفون مثلا الشيفون كيما كان الزيف ولا داكوغ. قمنا اشنو درنا؟ حكينا هاد لو باطون مع لو شيفون. صافي. ملي حكينا لو باطون مع الشيفون الشحنه اللي ولات عند لو باطون هي هاد الرقم هذا كيو ا تساوي 48 في 10 ناقص 18 كولوم. مزيان. دابا لا بروميير كيسيون سي كوا؟ لو باطون a-t-il gagné ou perdu des électrons à la suite de l'électrisation؟ واش هاد لو باطون اكتسب ولا فقد الالكترونات؟ باش غنعرف انا واش اكتسب ولا فقد الالكترونات غادي نمشي نشوف الشحنه ديالو، حيت الشحنه هي اللي كتعطيني واش اكتسب ولا فقد. الا كانت الشحنه موجبه راه اكتسب، وإلا كانت عفوا الا كانت الشحنه موجبه راه فقد، وإلا كانت الشحنه سالبه راه اكتسب. هادشي شفناه في الايونات مثلا. يعني ملي كنقولوا سي ال موان مثلا، ملي كنقولوا سي ال موان راه هاد سي ال هاد ذره الكلور اكتسبات واحد الالكترون ولات الاشاره ديالها سالبه. والعكس صحيح. مثلا الا عندي الومنيوم Al3+ مثلا اللي شفنا ديال الالومنيوم Al3+، كنلقاو بان Al3+ يعني بان الالومنيوم الى perdu 3 électrons pour devient ion ديال الالومنيوم. داكوغ. دونك هذا من جهه.
إذا باش نعرف أنا هاد لو باطون a-t-il gagné ولا perdu l'électron كنشوف لا شارج ديالو وكنلاحظ بأن لا شارج إلي بوزيتيف بما أن هاد لا شارج اللي عطاني هو إلي بوزيتيف دونك لو باطون il a perdu des électrons. Donc le bâton a perdu des électrons car il porte une charge positive. D'accord? Deuxième. J'espère que la question est claire. Bien sûr la réponse aussi. Donc هنايا غادي نشوفوا بأن le bâton ولات عنده une charge positive. Donc هنا positive, هنايا positive, هنايا positive. وهاد البلاصة هادي غيكون عندي بطبيعة الحال غيكون عندي نيجاتيف. داكوغ؟ مزيان. قال لي ديتيرميني لو نومبر ديليكترون غانيي او بيردو. دابا قال لي حدد عدد الالكترونات المكتسبة ولا المفقودة اللي فقدها هاد الباطون ا. دونك حنا شفنا في الدرس بأن كاينه واحد العلاقة اللي كتربط ليا لو نومبر ديليكترون وبلا شارج كي. كاينه واحد العلاقة اللي كتربط بيناتهم. شناهي؟ شفنا بأن كي بيان سور هي القيمة المطلقة ديال كي صغيرة، لأن دائما هاد كي كبيرة كتكون بوزيتيف، كتساوي ليا ان فوا ماذا؟ فوا ألفا فوا او. هاد ان هو لو نومبر ديليكترون ولا لو نومبر دو بورتور دو شارج، وهاد ألفا هو لو نومبر دو شارج، وهاد او هي لا شارج إليمونتير. دابا باش تفهم شنو هو الفرق بين ان و ألفا، ان هو لو نومبر دو بورتور دو شارج حاملي الشحنات، و ألفا شحال من شحنة هازين دوك حاملي الشحنات. صافي. هاد ألفا كتساوي ليا واحد إلا كنهضرو على لي كونديكتور، إلا كنهضرو على لي كونديكتور ميتاليك، إلا كنهضرو على فلزات بحال الحديد بحال الذهب بحال لو كويفر النحاس، الفا هادي دائما كتساوي ليها واحد. ولكن ملي كنهضر على الايونات فالفا لا تساوي واحد، كتساوي ليها القيمه ديال شحال ديال الشحنات كاينين في دوك الايونات. دابا في هاد الحاله هادي حنا كنهضروا على واحد لو كونديكتور ميتاليك اللي هو لو باطون اللي مصنوع من الحديد ولا من فولاذ. اذا الالفا ديالو غتساوي ليا واحد. دابا غنمشي نقلب انا على ان او عاطي هاديه، غنمشي نقلب على ان كيو راه عندي ها هي في المعطيات. دونك نشوفوا اذا كيو كتساوي ليا ان فوا او. علاش حيدنا الفا؟ حيت الفا كتساوي ليا واحد. اذا ان حيت انا كنقلب على لو نومبر ديليكترون كتساوي ليا كيو سيغ او. او سي لا شارج إليمونتير دائما كتكون في لي دوني. اذا ان ابليكاسيون نيميريك، اذا ان كتساوي ليا 48 في 10 أس ناقص 18 على 1.6 في 10 أس ناقص 19 اللي كتساوي ليا 300. اذا 300 الكترون بيردو. دونك عندي 300 الكترون بيردو، 300 ديال لي الكترون اللي هما بيردو. Je m'excuse parce que j'écris avec la souris. J'attends une tablette qui va me faciliter un peu l'écriture. Pour l'instant, je ne l'ai pas. Voilà. Donc, le bâton, il a perdu 300 électrons. 300 électrons. Donc, on passe à la troisième question. Donc, le chiffon a-t-il gagné ou perdu des électrons? Donc, il paraît bien que le chiffon, il a gagné des électrons. Pourquoi? Parce que il paraît des charges négatives sur le chiffon. Donc, le chiffon, il a gagné des électrons. Il porte une charge qui est négative. Bien sûr, il y a la charge élémentaire. D'accord? On passe à l'exercice numéro 2. La nature du courant électrique dans les solutions électrolytes. طبيعة التيار الكهربائي في المحاليل الإلكتروليتية. Donc المحاليل الإلكتروليتية هما محاليل كتحتوي على أيونات. دائما ملي غنسمع محلول إلكتروليتي فهو محلول فيه أيونات موجبة وأيونات
c'est libre. Ça fait? D'accord. Alors, on plonge deux électrodes reliées au pôle d'un générateur de tension continue dans une solution aqueuse de chlorure du cuivre. قال لك نغمروا ولا كنغمسوا واحد جوج ديال الالكترودين، جوج ديال الصفائح، الصفيحه الاولى الصفيحه الثانيه، مرتبطين فيما بينهما بمولد للتوتر المستمر. اذا هذا مولد dans une solution aqueuse في محلول مائي ديال الكلورير دو كويفر. الكلورير دو كويفر الصيغه ديالو هي Cu2+ زائد Cl-. صافي. دونك شنو كنلاحظ في هذا المحلول هذا؟ فيه ايونات موجبه وفيه ايونات سالبه. اذا donner le schéma du circuit électrique et indiquer le sens de déplacement de différents porteurs de charge électrique. Donc le circuit راه درناه، بقى لينا دابا غير نديرو le déplacement ديال les différents porteurs de charge électrique. مزيان. دونك هاد لو جينيراتور ملي غادي يخدم اشنو غادي يوقع هنا في الاخر؟ هاد لي زايون نيجاتيف كنلاحظ بانه كيمشيو ليا، هاد لي شارج نيجاتيف كنلاحظ بانه كيمشيو ليا الالكترود اللي مرتبط بلو بول بوزيتيف، وهاد لي شارج بوزيتيف كنلاحظ بانهم كيمشيو ليا لو بول نيجاتيف. دونك هنا كنلاحظ بان لي زيليكترون اشنو تيوقع ليهم؟ لي زيليكترون شنو تيوقع ليهم؟ لي زيليكترون كيمشيو ليا، لي زيليكترون دائما الاشاره ديالهم كتكون سالبه. كنلاحظ بان لي زيليكترون كيمشيو ليا من لو بول نيجاتيف لو بول بوزيتيف. لي زيليكترون كيمشيو ليا من لو بول نيجاتيف لو بول بوزيتيف، يعني تيمشيو ليا بهاد الطريقه هادي. دونك هادو سو سون لي زيليكترون كيمشيو ليا من، دونك هذا هو لو سونس ديال لي زيليكترون، كيمشيو ليا من لو بول نيجاتيف فير لو بول بوزيتيف. هاد لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون اشنو كيولد؟ هاد التحرك ديال لي زيليكترون كيولد ليا ماذا؟ دونك هادو دائما هذا هو لو سونس ديال لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون، كيمشيو ليا من لو بول نيجاتيف حتى لو بول بوزيتيف. اشنو تيولد هاد لو ديبلاسمون، هاد التحرك ديال لي زيليكترون كيولد ليا ما نسميه ب لو كورون الكتريك اي. واحد صافي، كيولد ليا لو كورون الكتريك في لو سونس انفيرس، كيولد ليا لو كورون الكتريك في المنحى المعاكس. اذا بما ان لو كورون كيتمشاو ليا في لي زيليكترون كيتمشاو ليا في هذا الاتجاه، راه التيار الكهربائي غيمشي ليا في الاتجاه المعاكس ديال التيار ديال الالكترونات. عقلوا على هذا. Donc on passe à la deuxième question. Quand l'intensité du courant électrique est I égale à 3,2 ampères, calculez le nombre d'ions Cu2+ et d'ions Cl- qui se déplacent. إذا كما شفنا بأن الدرس شفنا بأنه bon j'aurais besoin شفنا بأن Q كتساوي ليا I fois دلتا T، شفنا في الدرس، وكنعرف بأن Q كتساوي ليا هاد لو نومبر. دابا قال لي لو نومبر د ايون، دونك الا عقلتو لو نومبر ديليكترون، هاد لو نومبر ديليكترون في الاول سميناه ان كبيره، دابا غنديرو ليه ان صغيره في الفا في او. صافي، بما ان كيو كتساوي ليا هادي وكيو كتساوي ليا هادي، دونك اشنو غادي يكون اوتوماتيكمون؟ اذا هادي كتساوي ليا هادي. صافي مزيان، دابا فاصله. Donc automatiquement راه I fois دلتا تي راه كتساوي ليا ان صغيره
fois alpha fois E. صافي. دونك n شحال غتكون تتساوي ليا من هاد العلاقة هادي؟ غتكون تتساوي ليا I فوا دلتا تي مقسومة على ماذا؟ مقسومة على ألفا فوا E. علاش درنا هنا ألفا؟ لأن عندي أيونات اللي كيكون عندي كونديكتور راه ما تيكونش عندي ألفا، ألفا كتساوي لي واحد، لكن ملي تيكون عندي أيونات فهنا ألفا سوغا بخوندر أون كونسيديراسيون. دونك جو دابا هنا ملي لقيت ان غيبقى لي دابا غادي نمشي نحسب ان ديال سي او دو بلس غنمشي نحسب ان ديال سي المون. سي كلير. دونك هادشي اللي غنشوفو دابا. الوغ غنمسح هادشي اللي كتبت. سمحوا لي الا كان الصوت شويه ما كيتسمعش غير حيت الميكرو ما خدامش ليا مزيان. اعتذر مرة أخرى أعزائي التلاميذ. حنا راه كنديرو لو ماكسيموم باش أننا غادي نعطيكم لي كور ديالكم و لي سيري ديكزارسيس بحال كيما كنقراو عادي في المدرسة. وبيان سور في الدار راه كيتطلب شوية ديال المجهود. علاش؟ لأن معندناش السبورة، معندناش شي حاجة أخرى اللي غادي سميتو، عندنا غير لي بيسي ديالنا كنحاولو أننا نقادو ليكم لي كور في لي بيسي ونصورو ليكم لي كور ونعطيهم ليكم. دونك نطلب منكم السماحة مرة أخرى. إذا ملي عرفنا لي غولاسيون باش غادي نحسبو فوالا. دونك كيما قلت لكم عندي كيو كتساوي لي اي فوا دلتا تي، وايضا كيو كتساوي لي ان فوا الفا فوا او. بقى لي دابا غنمشي نحسب ديال سي او دو بلس ونحسب ديال سي ال موان. مزيان. دونك غنمشي نحسب لو نومبر ديال دايون بالنسبه لسي او دو بلس هو اي فوا دلتا تي على الفا فوا. هنايا اي عطاها ليا هي 3.2، دلتا تي هي 1/8. علاش؟ لان بوندون اون سكوند. وبالنسبه لالفا عندي جوج. علاش درنا جوج؟ لان السي او دو بلس عنده جوج ديال لي شارج. اذا ان كتساوي لي غادي ندير على ابليكاسيون نيميريك غنلقى بان ان كتساوي لي 10 أس 19. صافي. مزيان. دونك عندي 10 أس 19 ايون ديال سي او دو بلس. ونمشي غادي نحسب ديال سي ان موان بنفس الطريقه، غير الفرق بان هنايا الفا كتساوي لي 1. علاش كتساوي لي 1؟ لان عندي اون سول شارج. صافي. دونك هنا ما كنشوفش واش نيجاتيف ولا بوزيتيف، كنشوف غير شحال من شارج عندي. الا كان عندي جوج كندير، الا كان عندي واحد كنديرهم. ملي كندير التطبيق عادي كنلقى بان ان كتساوي لي جوج في 10 أس 19. والاستنتاج اللي كنستنتج بان لو نومبر دو سي ال موان اي لو دوبل دو نومبر دو سي دو بلس. دونك انا حسبت لو نومبر د ايون ديال سي دو بلس و سي ال موان. Donc on s'arrête là. Juste donc voilà, on s'arrête ici. On va continuer la suite